الاخوان، بعض الاخوان والاخوات اللي كيسولوني على هذا الماكينة ديال جاكي ال H1، ان شاء الله بحول الله تابعوا الفيديو. ان شاء الله راه ضروري غادي نتكلموا فيها في نفس هذا الفيديو هذا ان شاء الله. تابعوا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم كاملكم تكونوا على خير وبخير، ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد من بعد الغياب الطويل. ما نزلت لكم حتى شي فيديو الاخوان والاخوات ديالنا العزاز. كنشكركم بزاف على التعليقات ديالكم وعلى اللايكات وعلى المتابعة ديالكم، وكنجاوبكم جميعا. اللي كيحط شي تعليق يعني كنحاول ننزل له الرد عليه يعني بتعليق على قد المستطاع. كاينين شي اسئلة صعيب باش تشرح للانسان يعني في التعليق. اخر تعليق توصلت به مع واحد الاخت، يعني هاد الماكينة ديال جاك كتطلع لها هنايا يعني horaire 4، يعني هنايا O 4، يعني شنو قالت لي شنو كتعني؟ وبصراحة يعني ما فهمتش كيفاش غندير نشرح ليها يعني في التعليق. بالنسبة لهاد ال O 4 فاش كتطلع هنا في الطابلو، فين كيكون المشكل؟ ضروري خصو يتحل هاد الدوار هذا، ضروري خصو يتحل هنا وغيلقى واحد ال pièce. انا غادي نحط لكم الصورة ديالها دابا حاليا، يعني فين كيكون المشكل بالضبط. يعني كيكون المشكل ملي كنحلو هاد البلاصة هادي وكنحيدو يعني هذا الكادر هذا كنحيدوه، كنلقاو واحد ال pièce يعني لداخل حتى هي جاية في شكل بحال هكا، يعني بحال شي بوبينه بحال، يعني كيكون فيها مشكل، ولكن المشكل ديالها كيكون بسيط. يعني كيكون المشكل ديالها بسيط، ماشي شي مشكل مثلا معقد ولا هذا، كيكون مشكل اللي هو مشكل بسيط. غير انا بالنسبة للناس المبتدئين يعني ما ننصحهمش يعني يحلوا هذه البلاصة هذه بيدوهم يعني ويقلبوا يعني المشكل فين كاين. من الاحسن يعني يجيبوا واحد المعلم يعني عنده خبره ويقد لهم المشكل ديالهم. المشكل ما كيتعداش واحد 15 دقيقه، يعني كيكون الامور يعني تقد. تحية للاخت المتابعة ديالنا من مدينة جديده، وكنتمنى التوفيق للجميع ان شاء الله بحول الله. بالنسبة للاخوان، انا دابا حاليا كيف ما كتشوفوا يعني كنخدم واحد التوب هنايا. هاد التوب كيف ما كنقولوا التوب الباسل، يعني راه داير بحال الشغل ديال اللاستيك، يعني كيتجبد بزاف هاد التوب هذا، كيف ما كيعرف ديك المبره يعني اللي كتجبد. دابا حاليا يعني كنخدم بالكابليات. انا ما كيعجبنيش نخدم بالكابليات، كيعجبني نخدم بالطراسن، ولكن هذه فضلت نخدمها بالكابليات. علاش؟ لان باش الكابلي يتحكم لنا في هذا المبره، يعني باش يتحكم ما نبقاش يعني كتجي كتيري. وهذا كيف ما كتشوفوا الاخوان والاخوات ديالنا العزاز. يعني اما انا اكثرية كنخدم بالطراسن. بالنسبة للزطام الاخوان والاخوات ديالنا، كيف ما كتشوفوا الزطام، انا غنحاول نوريكم الرقم ديالو. كيف ما كتشوفوا الرقم، يعني الرقم ديالو على ما اظن انا غادي نحط لكم تا الزطام. انا غادي نشوف الرقم ديالو، غادي نحط لكم تا هو يعني في الصوره، يعني الرقم اللي كنخدم. يعني هذا كيخدم الطرسان، انا كنخدم به الطرسان، واخا كيبان لكم يعني عنده هاد الفلجه هذه كبيرة شي شويه، انا كنخدم الطرسان به بهاد الزطام هذا. وعندي زطام اللي مصوبو انا على يدي، ولكن ما كنخدمش به، كنخدم يعني كنفضل نخدم انا بهاد الزطام هذا. راه بزاف ديال الانواع ديال الزطاطم اللي عندي هنايا، ولكن هادو كلهم يعني هاد الزطاطم هادو كلهم مصوبين معاودهم، ولكن انا كنفضل نخدم ديك الزطام اللي هو طبيعي. هذا الزطام ديالها خلاص ديال النهار الاول اللي كيجي فيها، هذاك ما صالح شيء الا للتطرق. وهذا الزطام الاخوان، هذا تا هو يعني هذا تا هو ما صالح، صالح غير للتطراق كيف ما كتشوفوا الاخوان. هذا ديال السلسلة، يعني كاينين انواع واشكالات ديال هاد الزطاطم، يعني كاين فيهم انواع بزاف. هذا هو اللي صوبت انا، يعني صوبته. هذا كيكون رقيق بزاف. هذا كيف ما كتشوفوا الاخوان هذا معمر، يعني هذا انا عمرته، يعني عمرته بالنحاس كيف ما كتشوفوا، وكدير له واحد الفلجه هنايا في اللصال، واحد الحلة كيف ما كتشوفوا. هاد الحلة هذه، هاد الحلة اللي كتجي هنا يعني باش كيدوز الطرسان هنايا في كيدوز الطرسان هنايا ملي كتكون كدوز بحال هكا، يعني كيدوز الطرسان كيف ما كتشوفوا الاخوان والاخوات ديالنا العزاز. هذا معمر. ولكن بالنسبة لهذا الشيء هذا كامل ما كنخدم حتى بشي زطام الا بهذا، يعني كيف ما كنشريه من عند مول ال pièces ديال الماكينه، يعني كنخدم به. غير كاينه واحد الطريقة كيفاش كندير، مثلا كنخدم به هنا الطرسان. راه اي واحد يعني يمكن له يخدم بالطرسان، واخا كيبان لك هاد الفلجه هادي الاخوان والاخوات ديالنا العزاز، هاد الفلجه هادي كبيره، راه يمكن لك يعني تخدم به الطرسان عادي. كيفاش غادي دير؟ غتجي لهاد البلاصة هادي، يعني تحاول يعني هاد الزطام يبقى يضرب في الجنب، كتضرب عليه هكا، ولكن ماشي تقبض وتضرب عليه يعني غير هكا. كتجي لهاد البلاصة هادي كيف ما كتشوفوها الاخوان والاخوات ديالنا العزاز، كاين هاد البلاصة هادي، هاد الجليده هادي، وكاينه الجليده هادي. هادي ما تقيسوهاش، هادي خاصة بالإبرة، هادي التحتانيه خاصة بالإبرة. بالنسبة غتحلو الفوقانيه كيف ما كتشوفوا، غتحلو هكا، وكاين واحد ال vis مقابل معاها لداخل، يعني غتدخلوا الطورنوفيس وغادي تفسخوه واحد شوية بحال هكا، يعني غترخفوه. ملي غترخفوا هاد الجليده ديك هاد البلاصة هادي، غترخفوا هاد ال vis هذا كيتحكم في هاد الزطام هذا. غتضربوا على الزطام واحد شوية هكا، غتحكموا فيه شوية مورا شوية هكا، تيبقى يضرب، يعني تيبقى يضرب، الابره تبقى تهبط لكم في الجنب ديال الطرسان، في الجنب ديال الزطام، يعني باش كيجي، يعني فاش كتحكموا يعني غتخدموا الطرسان عادي. ومن وإلا كان يعني الزطام مصوب يعني للناس المبتدئين وهذا يعني من الافضل، يعني غير هو ضروري الا كان الزطام مثلا، الطرسان مثلا كيدوز في الوسط والابره كتهبط لكم يعني في الوسط ديال الطرسان هكا، يعني كتهبط في الوسط ديال الطرسان، من الاحسن يعني كتضربوا على هاد الزطام هذاك باش الابره تبقى تضرب لكم في الجنب ديال الطرسان. مثلا دوزنا هاد المفتل هذا الاول، غندوزو مثلا الطرسان قدامه، خصنا الابره تبقى تضربنا في الجنب ديال الطرسان جهة المفتل، باش كيجيو لنا الطريسنات يعني لاصقين بثلاثة بهم بالشكل هذا. واضح الاخوان؟ هذه هي الطريقة ان شاء الله بحول الله، وكنتمنى لكم التوفيق. بالنسبة واحد الطليله ان شاء الله بحول الله، هذه كيف ما كتشوفوا، هذه راني درت لكم عليها فيديوهات، بزاف ديال الفيديوهات، Jakel F5، وكاينه Jakel F4 ما بقاتش كتخرج جديدة حاليا، دابا كاينه ال F5. بالنسبة درت لكم عليها فيديوهات بزاف، والله يعمرها سلعه، بكل صراحة الله يعمرها سلعه. وكنتو كتسولوني على الماكينة ديال جاكي، ما كانش عندي عليها يعني المعلومة يعني كافيه باش نقول لكم، ولكن اليوم انا غادي نعطيكم المعلومة الكافيه على الماكينة ديال جاكي. كما كتشوفوا الاخوان والاخوات ديالنا العزاز، ماكينة ديال جاكي ها هي فين هي، دخلتها دابا حاليا وجربناها وخدامين بها. بكل صراحة هي الماكينة مزيانه كيف ما كتشوفوا الاخوان، الماكينة مزيونه يعني ناضيه هي الصراحه، والله العظيم الا ناضيه. راه ملي نقول لكم واحد الحاجة يعني راه ماشي مثلا غير كان تنجرب الحاجه، وملي كنجرب الحاجة راه كنشاركها مع المتابعين والمتابعات ديالنا العزاز. حتى هي بكل صراحة ميكنه ناضيه، الطبيله يعني كيف ما كتشوفوا الطبيله ديالها ناضيه وال finition كاين. بالنسبة للخدمة ديالها حتى هي الخدمة بها مزيانه وبالتجربه. وكاين واحد الفرق بين هاد جاكي وجاك ال F5 بالنسبة للثمن. بالنسبة لهاد الماكينة هذه خديتها ب 3200 درهم، يعني ب 64,000 ريال، 3200 درهم مغربيه. راهم كيتبعونا الاخوان والاخوات ديالنا من الجزائر ومن تونس ومن مصر، مرحبا بكم والف مرحبا، وتحية لجميع الشعوب العربية وتحية لجميع المتابعين. بالنسبة للثمن كيف ما قلت لكم الاخوان، جاك ال F5 كنت خديتها ب 3500 درهم. هاد الايام هذه مع الخدمة يعني كتحبس شي شوية وهذا، يعني كانوا نقصوا يعني واحد 100 درهم، ولاو دايرين 3400 درهم، ودابا حاليا راهم ولاو طلعوا، يعني بالنسبة ملي كيطلعوا شحال كيطلعوا ولا كينزلوا واحد 100 درهم ها ولا كيزيدوا واحد 100 درهم على حسب. بالنسبة لهاد الماكينة هذه، هاد جاكي ال H1، يعني هذه نص كمبيوتر، يعني غير باش نكونوا متفقين، نص كمبيوتر بحالها بحال ال F5، يعني بحال نص كمبيوتر، ماشي الكمبيوتر كامل. الكمبيوتر كامل شنو كيكون فيه الامتيازات؟ مثلا كيقطع الخيط هنايا اوتوماتيك، مثلا فيها بزاف ديال، يعني كيكون هذيك كمبيوتر كامل، اما هذه نص كمبيوتر. Intégré، يعني الموتور ما عندهاش الموتور كيف ما كتشوفوا، يعني ما عندهاش ال moteur. ال moteur ديالها كاين هنايا كيف ما كتشوفوا، والخدمة ديالها مزيونه بكل صراحه، حتى هي بالضو ديالها، بالليبره ديالها. يعني الا بغيت تخدم بحال دابا، يعني الا بغيت تخدم مثلا الدار، يعني كتخدم بحال دابا، يعني كتطلع يعني غير بهذه، مثلا عندك واحد الشويه، يعني كتمشي كتخدم بحال دابا، يعني هكا، بغيت تطلع ليبره كتطلع، بغيت تخلي ليبره مثلا، يعني كتخلي ليبره نازله لتحت كتخليها، بغيت تخلي ليبره مثلا ملي كتهز رجلك على l'accélérateur، يعني كتبقى ليبره الفوق. بالنسبة للزياده في الغرزه، يعني ضروري يعني كتدبرك على هذه وكتدور، يعني كتدور لهذيك، هذا هو هذيك ديالها. يعني ضروري كتبرك على واحد النقيشه هنايا باش يعني على حساب الدراري ولا على حساب شي حاجة مثلا، يعني كتكون هي يعني عندها الساروت ديالها هذه. بالنسبة للخدمة ديالها، الطابلو ديالها حتى هو راه ساهل، ولكن انا كنفضل الناس اللي كياخذوا واحد الماكينة بحال دابا هكا يتجنبوا هذه الامور هذه كلها، يتجنبوها. شعل الماكينه، صافي، خدم على راسك وخلي الامور يعني كيف ما هي، يعني هكاك، يعني كيف ما هي. شنو اللي كتريقل مثلا الغرزه، كتريقل السرعة مثلا، الا بغيت تزيد في السرعة ولا تنقص في السرعه، يعني على حسب الجهد ديالك. بغيت تزيد في السرعة مثلا كتزيد في السرعه، بغيت تنقص في السرعة مثلا كتنقص في السرعه، وهكا. يعني انا نخليها دابا حاليا في 3000، يعني نخليها المدام ديالي هي اللي كتخدم فيها. وحافظوا على الكتيب ديالها، هذا الكتاب ديالها. الاخوان والاخوات ديالنا العزاز، هذا الكتاب هذا يعني ضروري تحافظوا عليه، هذا الكتاب ضروري حافظوا على هذا الكتاب هذا، راه فيه جميع المعلومات ديالها. كل معلومة اللي كتمشي مثلا كيطلع لك، الا مشات مثلا وتخربقات وهنا في الطابلو هذا، كتمشي لهذا الكتاب هذا، كتمشي لذاك الرقم، كتلقاه يعني شنو خصك دير تما. مثلا خصك دير غير داك الشيء اللي كاين في الكتاب، وكي كل الامور يعني غادية هي هذيك مزيانه. هذا هو الطريقه، حافظوا على هذا الكتيب هذا. وبالنسبة انا كنقول لكم على حسابي الاخوان والاخوات، بالنسبة لهذا جاكي وجاك ال F5 وال F4 راه ما كاينش الفرق بيناتهم. حتى هاد جاكي الله يعمرها سلعه، انا ما كنتش تايق فيها وهذا، ولكن بالتجربة ديالي انا اللي جربتها شخصيا، وعندي واحد الاخ ديالي عنده واحد الماكينة حتى هو اختاها، وكنت سولته قلت له كي دايرة الخدمة ديالها وهذا، قال لي الخدمة مزيانه. ولكن فوقاش انا تاكدت من هذه الامور هذه؟ تاخديت هذه الماكينة هذه وهو كان خضاها ملي كانت مازال رخيصه، يعني كانت وقيله دايرة على ما اظن وقيله شي 3700، شي 2700 درهم، 54000 ريال او لا 56000 ريال، 3000 و 2800 درهم. ولكن من بعد كيف ما كتشوفوا يعني المواكن كلهم زادوا في الثمن، يعني طلعوا في الثمن. ما كتشوفوها الاخوان، زدنا هذه الفاترينه هذه في المحل كيف ما كتشوفوا، علقنا فيها يعني هاد الجليليبات وهذه الخدمة وهذا. يعني كنت وراني شاركت معكم هذه الامور هذه، والمويحل الحمد لله يعني خدامين فيها انا والمدام ديالي، يعني والحمد لله. انا بالنسبة انا كنصح العيالات، يعني العيالات راكم بحال خواتاتي والله العظيم. توكل على الله، والانسان الا توكل على الله في واحد الحاجة ديال الحلال راه ربي ما يخيبوش، والله ما غيخيبكم الله سبحانه وتعالى. وكنتمنى لكم التوفيق. يعني الانسان وهو المعقول ويخدم المعقول بحال هكا ويتوكل على الله ويدير واحد المويحل ويخرج، يعني يخرج بحال دابا الانسان مثلا كنلقى مثلا شي عيالات عندهم الماكينة في الدار وهذا، كيقول لك انا الكرا ربما ما غاديش نقدر على الكرا، ربما يعني كنخاف من الكرا وهذا. راه بالعكس، ملي كتخرج كتوكل على الله عز وجل وكتخرج وكدير واحد المويحل، راه ربي كيرزقك بكل صراحه، والله العظيم ربي كيرزقك. وكنتمنى لكم التوفيق للجميع، الله يوفقكم جميعا. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، واللي بغى شي حاجة الاخوان والاخوات ديالنا يعني يقولها لي في التعاليق. كنتمنى لكم التوفيق جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.